السلام عليكم ورحمة الله. طلبة كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اسمحوا لي تعطل شوية على انني ندير هاد الفيديوهات نظرا لانه لضيق الوقت. في هاد الفيديو هذا على ما اعتقد ممكن يدير معكم البروف هاد البارتي هذا او لا، ولكن تحسبا لذلك غنديرها انايا ونحيد العبء على راسي انايا. الشابتر الثانية كتهضر على لا ريبرودكسيون سيكسيي، يعني كملنا الشابتر الاولى اللي هي ريبرودكسيون سيكسيي ودخلنا للشابتر ديال ريبرودكسيون سيكسيي اللي هي بلي كومبليكي ولا لا تكون هي اللي طويله شويه على الشابتر الاولى. برومييرمون عندنا لي ديفيرون تيب دو ريبرودكسيون، يعني الانواع ديال التكاثر. النوع الاول اللي هو اوفيبار، النوع الثاني فيفيبار، النوع الثالث اوفو فيفيبار. Alors, les ovipares, chez les ovipares, la cellule œuf est émise dans le milieu extérieur. يعني la cellule œuf أو عندنا بويضة كتخصب كتولي cellule œuf كتخرج على برا ديال الأم. Et le développement de l'embryon se fait dans un œuf. يعني الديفلوبمون يعني التطور ديال الجنين كيكون داخل واحد البيضه اللي كتطور برا اللي كتطور في الداخل ديالها برا ديال الجسم ديال الام. لو بلو سوفون لي زوف سون بوندو اي ابوندوني، يعني الشيء اللي هو كيتكرر بزاف ان الام كتوضع البيضه وكتخليها بحال لابول كتكون حدا البيضه ديالها حتى تفقس، ولكن الأغلبية كيخليو البيض ديالهم يتفقس بوحدو. Parfois ils sont enterrés ou cachés afin de les préserver des prédateurs. يعني بعض المرات كيحفروا التراب وكيحطوا فيه البيض وكيخبعوه تما afin de les préserver des prédateurs. Les prédateurs هما الكائنات المفترسة باش يتحماو باش يتبروتيجاو من الكائنات التي قد تضر أو تفترس البيض. Il existe différents systèmes de protection de l'embryon en cœur de formation. يعني كاينين شي تقنيات اللي كتكون في البيضة باش تحمل داك لومبريون لداخل ديال البيضة اللي مذكورين هنا ثلاثة الأنواع. نبداو بالأخرانية. Une coquille à base de calcaire qui peut rester souple هي تكون رطبة ou être rigide. Les oiseaux souple بالنسبة لي ريبتيل السحلية ou être rigide les oiseaux الطيور بحال سميتو بحال لابول بحال الدجاج، يعني ديك البيضة كتكون القشرة ديالها قاصحة شوية. Une enveloppe plus ou moins souple chez les insectes ou invertébrés. الكائنات اللافقارية ولا الحشرات كتكون البيضة ديالها مغطية بواحد لونفلوب plus ou moins souple، يعني كتكون شيئا ما رطبة. Une gangue gélatineuse par exemple chez les amphibiens. الكائنات البرمائية كتكون البيضة مغطية بواحد ان كونغ جيلاتينوز او طبقة بحال الجيلاتين. فيما يخص التغذية ديال لومبريون داخل البيضة كما كنشوفو عند بنادم كتكون تما واحد اللعيبة سميتها الماشيمة اللي كتغذي لينا الجنين. بالنسبة عند الكائنات لي زوفيبار لا نوتريسيون دو لومبريون اي اسوري بار لي ريزيرف هما المخزون. ملي كتسمعو الريزيرف هو المخزون. La nutrition de l'embryon est assurée par les réserves stockées au préalable dans la cellule œuf. يعني الكائن كيتغذى على واحد المخزون كيكون في ديك البيضة ملي كتخرج برا ديال الأم. Par exemple نعطيو مثال par exemple dans l'œuf de poule، يعني في البيضة اللي كنعرفو ديال الدجاجة كتكون فيها واحد الصفر لو جون. Et la cellule œuf gorgée de réserve nutritif، يعني داك الصفارة هي اللي كيجبد منها الجنين لي نوتريسيون ديالو. هنا عندنا لي
les vivipares, chez les vivipares, la cellule œuf se développe dans les voies génitales أو الجهاز التناسلي، كتطور في الجهاز التناسلي de la mère ديال الأم. L'embryon va s'implanter et se développer dans l'utérus. l'utérus هو المهبل، يعني كيتطور وكيكبر داخل المهبل، يعني ما كيخرجش على برا، كيكون داخل ديال الأم. سي لو كا دي ماميفير، يعني الثدييات بحال بنادم نيت، بحال الحصان، بحال البقرة، بحال la protection ici maximale puisqu'il dans le corps. البروتيكسيون هنا كتكون بواحد القشره، واحد اللعيبات كما شرحنا، ولكن لا بروتيكسيون هنا كتكون قصويه. علاش؟ حيتاش داك الجنين كيكون داخل ديال الام، يعني ما يقدرش شي واحد يقيس اخر، حيت كتكون الام انت والام في مواجهه، هي اللي كتحمي داك الجنين. La nutrition de l'embryon est assurée par des échanges entre le sang de la mère et celui de l'embryon. يعني التغذية كتكون عن طريق تبادلات ما بين الدم ديال الأم والدم ديال l'embryon. Ces échanges se font grâce à un organe embryonnaire, le placenta. عن طريق واحد العضو جنيني كيتسمى البلاسونتا اللي هي المشيمة. لي زوفو فيفيبار، يعني كاينين اللي غيتسائلوا شنو هما لي زوفو فيفيبار، يعني لي زوفيبار باينين، لي فيفيبار باينين، شنو هما لي زوفو فيفيبار، يعني جمعين لي زوفوبار وجمعين لي فيفيبار. Certains animaux sont dits ovovivipares. علاش كيتقال لهم هاد الاوفوفيبار؟ car les œufs sont conservés et écloisons dans le corps de la femelle. يعني البيضه ما كتخرجش على برا، كتبقى لداخل ديال لا فيميل حتى كتفقس عاد كتخرج. تخيلوا معايا ديك البيضه ديال راه الدجاجه كتبيض، غير مثال راه الدجاجه كتبيض، ولكن ديك البيضه ما كتخرجش على برا، كتخبعها في الجسد ديالها حتى كتفقس عاد كتخرج داك الجاني داك الكائن. éclosionné dans le corps de la femelle, il est petit naissance donc directement، يعني ما كتخرجش البيضه، كتسنى حتى كتفقس البيضه عاد كتخرج اللي كاين داخل البيضه. الوغ هادشي اللي كاين في هذا الفيديو خفيف ظريف، كنظن هاد البارتي هذا كاع كاينين شي اساتذه كيدخلوها في الكور، كاينين اللي ما كيدخلوهاش، ولكن كاشاره ليها وصافي. غنجيو للمعقول ان شاء الله من بعد هذا الفيديو هنا.